قلبي يتفطر عليك يا ولدي. تحملت أعباء الحياة وأنت صغير. صالح، صالح، قم لتنام في سريرك يا ولدي، قم. خبرني يا ولدي، كيف حالكم؟ بخير، بخير والحمد لله. وكيف حال أبيك؟ إنه كما تعرفه يا شيخي، راض بقضاء الله وقدره وصابر على ما بلاه. هذا هو ابن حنبل الذي نعرف، بارك الله فيه وجزاه عن المسلمين خير الجزاء وثبته على الحق. إن ثباته على الحق تثبيت لنا وضعفه ضعف لنا. الله الله أن يزل، فتزل من خلفي أقدام كثيرة. إن زلة العالم فتنة للعالم، وإن تخاذل قدوة فعلى الأتباع السلام، على الأتباع السلام. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سأترككم قليلا أيها الإمام، فأرجو أن لا تطيلوا الزيارة. أعرف، جزاك الله خيرا. إنه يخشى المعتزلة. جزى الله شفيعا كل خير، فلولا أنه يوصي متبوعيه بالإمام خيرا لما استطعنا أن نخلو بالإمام. كيف حالكم جميعا؟ الحمد لله بخير يا إمام والحمد لله. وكيف حال الناس في الخارج وحلقات دروسهم ومساجدهم؟ فما ما هو أهم من الأخبار في الخارج يا إمام؟ كيف استطعت أن تدخلها والسجانون في كل مكان؟ ألم أقل لك جزى الله شفيعا كل خير؟ تفضل. لم أحسب أني سأعيش إلى زمن أحرم فيه من القراطيس ورؤية المحبرة. بإذن الله لن تحرم منهما يا إمام. ولكن ألا تخشى أن يشي بك أحد السجناء وأنت تدون ما تريد تدوينه؟ قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، ولا يغرنكم مكر الظالمين، فجولة الباطل ساعة وجولة الحق إلى قيام الساعة. قولوا لأهل البدع بيننا وبينكم يوم الجنائز. قرطاسي ومحبرتي أهم من حياتي. رحم الله أبا عبد الرحمن بشرا المريسي، لا أزكيه على الله، فقد أنفق كل حياته في الدفاع عن الحق، وتحمل الكثير فيما وصلت إليه الدعوة الآن. إن فضل الإمام المريسي علينا كبير، ولو قضينا العمر كله ندعو له لما وفيناه حقه. رحمك الله،
رحمك الله أسكنك فسيح الجنان. أي خسارة للمسلمين، أي خسارة للمسلمين بفقدك يا بشر. أي بيننا وبينهم يوم الجنائز، فإن كانوا قد تمكنوا من مفاصل الدولة فإنهم في جنائزهم لا يتبعهم إلا قلة. هذه بعض الأغراض ستساعدك على ما أنت فيه. بارك الله فيك، مع أني والحمد لله لست بحاجة إلى شيء. أتمنى ذلك، إنما هي محنة ستزول بعون الله، فالظلم مهما طال لابد أن ينتهي. هيا انتهت الزيارة. بعون الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ألم تنتهي من عملك يا أبا عبد الله؟ اجلس واسمعني جيدا. مرني يا إمام. هذا الكتاب حصيلة ليال طوال من التعب والمذاكرة للرد على الجهمية والزنادقة، وإلى حين وصوله إلى الناس أخشى أن يقع في يد أحد أعوان المعتزلة، وإن حدث لي مكروه أريدك أن توصله إلى أهلي أو إلى أحد طلبتي الذين تعرفهم. أثم ما يقلق يا أبا عبد الله؟ لا أدري، ولكن يجب أن نحسب حسابا لكل شيء، فإذا وقع ما نخشى لم يذهب جهدي في هذا الكتاب عبثا. فداك نفسي يا أبا عبد الله. بوركت يا أبا الهيثم، إنما هي الهواجس لا أكثر، وقد أفضينا إلى زمن كثرت فيه البدع، وتوصل أهل الزيغ إلى السلاطين والأمراء واستحوذوا على رقاب الناس. أرجو أن أكون عند حسن ظنك يا إمام، كما أرجو أن لا يصيبك منهم مكروه. أيعقل أن نصل إلى زمن نوضع أنا وأنت في محبس واحد؟ أي أمة هذه التي تفعل في علمائها هكذا؟ ادعو لي يا إمام أن يكون ذلك كفارة لي على ما أسلفت. أدعو لك يا أبا الهيثم، ولتعلم أن الأمة بخير، الأمة بخير، وفرج من الله قريب. إذا تابع عملك وأنا سأراقب لك المكان. بارك الله فيك. يجب أن يعلم المعتزلة أن أحمد بن حنبل ليس وحده في هذه المعركة، ومن يقوى على ما قام به ابن حنبل؟ أما ابن حنبل يا أبا عبد الرحمن فقد قام بحق الله عليه، ويبقى السؤال: نحن بما قمنا؟ وماذا نفعل مع قوم تسلطوا على شؤون الدولة وتجبروا على العباد فأرهبوهم؟ ولكن الله حاكم فوق الجميع، أنخشاهم؟ فالله أحق أن نخشاه. ولكني أرى أن المعتزلة قد خاب سعيهم وارتد كيدهم في نحرهم، وما أرى محبته إلا قد ملأت قلوب الناس في بغداد. أيعقل يا قوم
أن نترك الإمام وحيدا في معركة عدونا فيها من تعرفون؟ فما الفرق إذن بيننا وبين اليهود الذين قالوا لموسى: فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون؟ لا والله، إنهم يتلظون حقده ويحترقون غيظه، ولن يكفوا عن محاولاتهم للنيل من ابن حنبل. ولن يعدموا حيلة للتخلص من ابن حنبل. فداه نفسي إن بقينا ساكتين. فماذا نفعل؟ هل نعلن الخروج على المعتصم فتحدث الفتن ونعالج الخطأ بخطأ فادح؟ الخروج الآن ليس حلا، وإنما يجب أن يعلم الظالمون أن لأهل الحق شوكة ومنعة، وأن أفكارهم الضالة لن تهزم ما استقر في نفوسنا من صحيح العقيدة، وأنهم إذا أفلحوا في الإبقاء على ابن حنبل في السجن فهناك الآلاف ممن يستطيعون القيام بدوره. يجب أن يفهموا أنهم لا يحاربون فردا، وإنما يحاربون عقيدة أمة بأكملها، والأمة حتما ستنتصر. ما أحسن أثر أهل العلم على الناس. ينفون عن كتاب الله تحريف الغالين. وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين الذين عقدوا ألوية البدعة وأطلقوا عنان الفتنة، يقولون على الله بغير علم ويخدعون جهال الناس، فنعوذ بالله من فتنة المضلين. ما بك يا صالح؟ لما كل هذا الحزن الذي يسكنك؟ لا شيء، لا شيء يا قيس. كيف لا شيء؟ أتخفي عني ما بك وأنا الذي أعتبرك أخا لي؟ لا تعلم يا قيس ما ينغص علي حياتي، وجود أبي في سجنهم ظلمة. إلى متى هذا الظلم؟ إلى متى؟ هون عليك يا صالح، أمسك لسانك ولا ترمي بنفسك إلى التهلكة. ما بك؟ الحمد لله على كل حال، الحمد لله، الحمد لله. ما بكم صامتون؟ ها هو ابن حنبل أمامكم، ناظروه. بل غايتنا أن ننصحه ونعيده إلى الصواب. فانصحوه إذن، وأعيدوه إلى الصواب الذي أعماه الشيطان عن رؤيته. هؤلاء لا علم لهم إلا اتباع الظن. إنهم يرددون كلام عدو الله الجهم. الجهم؟ ومن الجهم هذا؟ هو الجهم بن صفوان، كان من أهل خراسان من أهل ترمذ، وقد كان صاحب جدال وخصومات. نعم، كان ذكيا ولكنه ضل الطريق. يا أحمد، إن الجهم بن صفوان يستدل على عقيدته بآيات من القرآن الكريم. نعم، الجهم بنى أصل كلامه على بعض الآيات، ولكنه فهمها وفق عقله القاصر، وليس كما فهمها الصحابة الذين أنزل القرآن عليهم. الجهم بن صفوان تأول القرآن على غير تأويله، وتتبع المتشابه، وكذب بأحاديث ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم.
هذا كلام عظيم. أصبت. من زعم أن المسلم الذي يصف الله بما وصف به نفسه كان كافرا كما يقول الجهم، لا شك بأنه قول عظيم. ولماذا تنكر على الجهم استدلاله بالقرآن الكريم في قوله تعالى: ليس كمثله شيء؟ أنا لا أنكر عليه استدلاله، إنما أنكر عليه فهمه. فضلا يا أبا عبد الله، أخبرنا بما يفسر الجهم هذه الآية. يقول ليس كمثله شيء من الأشياء، ولا يكون في مكان دون مكان، ولا يتكلم، ولا ينظر إليه أحد لا في الدنيا ولا في الآخرة، ولا يوصف ولا يعرف بصفة ولا بفعل، وليس له نواح ولا جوانب، ولا له غاية ولا له منتهى، ولا يدرك بعقل، ولا له يمين ولا شمال، وليس له أعلى ولا أسفل، وهو ليس معلول. ما هذا؟ لم أفهم شيئا. ولن تفهم شيئا، لأنه لا يصف الله بل يصف معدوما. أو تنكر يا أحمد أن رجالا من أصحاب أبي حنيفة اتبعوا قول الجهم؟ لا أنكر ذلك أبدا، ولكن الجهم هذا أضل بكلامه خلقا كثيرا، ولكننا نحن لا نعرف ميزانا إلا القرآن والسنة، ولا نعرف الحق بالرجال، إنما نعرف الرجال بالحق.
الحق يا سيدي أنني لم أقع على مضمون ذلك الكتاب، ولكنني أظنه موجها ضدنا. وكيف وصلت القراطيس إلى يد ابن حنبل في سجنه المشدد حتى ألف كتابا ضدنا؟ لا أحد يدري يا مولاي، وليست لدينا أي معلومات بهذا الشأن. جائز أن يكون الأمر برمته لعبة من ألاعيب ابن حنبل هذا، أليس كذلك؟ جائز، ولكن ابن حنبل الذي أعرفه لا يمضي السنين في السجن دون أن يدون شيئا. لا أظن أن قصة الكتاب إشاعة، ولكن تنقصنا الأدلة. اسمع يا أبا عبد الرحمن، أريد منك أن تقف بنفسك على حقيقة أمر هذا الكتاب، رغم أني على يقين أن هذا الكتاب ليس مهما بقدر رأس صاحبه. ماذا يقصد مولاي؟ وهذا شأن الابتلاء في حياة الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان في دينه صلابة زيد في بلائه، وإن كان في دينه رقة خفف عنه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نحن هنا في بحبوحة من حياتنا، وابن حنبل في سجنه بعيدا عن أهله وطلبته ومحبيه. عفى الله عنك يا أمير المؤمنين، لو تعلم فداحة ما أقدمت عليه لندمت أشد الندم. أتضع إمام الأرض في السجن بينما تدع أهل البدع يسرحون ويمرحون؟ حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا مولاي، إن بقاء هذا الغر الأحمق في سجنك قد أضر بنا، إذ أطال ألسنة عامة الناس علينا وصنع منه بطلا. أي غر أحمق تقصد؟ أقصد أحمد بن حنبل يا أمير المؤمنين، إنه الوحيد الذي لم ينزل على أمر أمير المؤمنين المأمون رحمه الله، وها هو يرقد في السجن معززا مكرما، وشأنه يعلو بين الناس يوما بعد يوم. تعسا له، أليس له في من سبق عبرة وعظة؟ قد غره حلم أمير المؤمنين فظل على ما هو عليه من الضلال، ولولا أن الجهال من بعض الناس بدأوا يعظمونه لما اهتممنا بأمره، ولكن أخشى أن بقي على عناده وهو في السجن أن يثير بين الناس انقساما وبين المسلمين فتنة. وماذا ترى في شأنه يا قاضي القضاة؟ أرى يا مولاي أن ننتهي من هذا الأمر في مهده قبل أن يتفاقم. جاءت أوامر أمير المؤمنين أن تخرج إليه غدا يا أبا عبد الله، فهيئ نفسك. وماذا يريد أمير المؤمنين؟ أنت تعرف ماذا يريد. توكل على الله وأعد نفسك لمساءلة طويلة. حسبنا الله ونعم الوكيل. أجل، حسبنا الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما الذي يجري يا أبا عبد الله؟ قد آن الأوان يا أبا الهيثم
الأوان. ما الذي يسهدك كل ليلة يا أبا الجحجاح؟ وهل هناك ما يؤرقني غيره؟ أحمد بن حنبل يا فوز. تقصد طلب أمير المؤمنين له؟ كان الله في عونه. تعلمين أني سألته يوما إن كنت من أعوان الظلمة، فقال لي: لا، أنت من الظلمة أنفسهم. قلت لي إنه رجل لا يخشى قول كلمة الحق ولو كان قطع رقبته ثمنا لها. وهذا هو الذي يخيفني من كلامه يا فوز. لا أدري ما الذي يستحق أن أبيع ديني لأجله، وقد مضى من العمر أكثر مما بقي. هون على نفسك يا شفيع، فداك نفسي. لا أدري يا فوز، إن نلقي بأنفسنا إلى التهلكة لأجل آخرين لا يعبؤون بنا. أي قوم سوء نحن، أي قوم سوء. أحمد، انتبه لنفسك يا أبا الهيثم. ليس مثلي يوصي مثلك يا أحمد، ومع ذلك أقول لك اصبر، إن وعد الله حق. يا أبا الهيثم، لست أبالي بالحبس، ما هو ومنزلي إلا واحد، ولا أخشى قتلا بالسيف، إنما أخاف فتنة الضرب بالصوت. أخشى أن تجزع نفسي. فداك ظهري بل نفسي يا أحمد، فلقد جلدت قبلك. إنما هي العشرة سياط الأولى، وبعدها لن تشعر بالألم. بيده الأمر ومنه الصبر إن شاء الله. يا أبا عبد الله، أنا أبو الهيثم العيار، اللص الطرار، قاطع الطريق، شارب الخمر. مكتوب في ديوان أمير المؤمنين أني ضربت 18,000 جلدة متفرقة. صبرت على الصوت في سبيل الشيطان، فاصبر أنت يا أحمد في سبيل الرحمن. هيا يا أبا عبد الله. السلام على أمير المؤمنين وصحبه. من طلبت يا أمير المؤمنين؟
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لقد وصلني خبر من حرس السجن بأنهم اقتادوا الإمام أحمد إلى قصر أمير المؤمنين. تعسا لهم، هؤلاء قوم لا خلاق لهم. إنهم لم يبالوا بحرمة شهر رمضان حتى يعرضوا أبا عبد الله لمحنة خلق القرآن. إن من أبرم هذا الأمر لماكر خبيث. يمتحنون الإمام في خلق القرآن في شهر القرآن، حتى إذا ما نالوا منه قالوا لقد انتصرنا للقرآن في شهر القرآن. إن نالوا من أحمد، ولا أظنهم يفعلون، فسيفتنون كثيرا من الناس عن دينهم. يخادعون الله والله خادعهم. أبا نصر، ما ظنك بأبي عبد الله؟ ظني به خير من ظني في نفسي. أسأل الله له الثبات. لقد تحمل وتحمل أكثر من 2.5 العام، ولكنه في النهاية بشر يقوى وقد يضعف. يا أهل بغداد، أيها الناس، أيها الناس، من يذهب معي إلى قصر الخلافة؟ إمامنا في محنة، علينا ألا نتركه وحيدا في محنته، علينا أن نقف معه ليعلم الخليفة ومن معه أن كل بغداد خلف إمامها أحمد بن حنبل. لن نترك إمامنا لحظة واحدة بين أيدي الظلمة. هيا أيها الناس، هيا أيها الناس. أما زعمتم أنه حدث السن وهو شيخ مكتهل يا ابن أبي دواد؟ إنما قصدت عقله لا عمره يا مولاي. فكم من شيخ أسن وهو في عقل الصبيان، وكم من صبي غر وهو في عقل الشيوخ. لم تفصح لي عن ذلك في حينها. الذنب في رقبتي يا مولاي. كان يجب أن أتحدث بوضوح أكثر، لكنك ستكتشف كم هو غر عندما تتحدث إليه وجها لوجه يا مولاي. إن أذن لي أمير المؤمنين. تفضل. إلى ما دعا إليه ابن عمك رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فإني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. يا أمير المؤمنين، إن جدك عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال لما قدم وفد عبد القيس على النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أمرهم بالإيمان بالله، فقال صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الإيمان بالله؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان، وأن تعطوا الخمس من المغنم. وأنا يا أمير المؤمنين أقر بذلك كله، ففيما أنا هنا؟ إنه أمامكم بأغلاله، كلموه. ما تقول في القرآن يا ابن حنبل؟ كلام الله. هل نظرت إلى ابن أبي دؤاد يا أحمد؟ إن أذن لي أمير المؤمنين، لو عرفته من أهل العلم لنظرت إليه وناظرته. هو عندنا من أهل العلم، ناظره. كما أراد أمير المؤمنين.
ماذا تقول في علم الله يا ابن أبي دؤاد؟ أهو مخلوق أم غير مخلوق؟ القرآن من علم الله، فإذا كان علم الله غير مخلوق فالقرآن غير مخلوق، وإذا كان علم الله مخلوقا، وأستغفر الله من مقالة كهذه، لأنها ستعني أن الله كان في الأزل بغير علم ثم خلق علمه فصار ذا علم، ولا أظن مؤمنا يقول مثل هذا الكلام المتهافت الذي لا يليق بجلال الله سبحانه وتعالى. ما أعرفه أن الله أحد صمد لا شبه له ولا عدل، وهو كما وصف نفسه. يا أحمد، هل القرآن شيء أم غير شيء؟ هو شيء. ألم يقل الله تعالى: الله خالق كل شيء، والقرآن شيء؟ ألا يدخل هذا تحت خلق الله؟ قال الله تعالى في الريح التي أهلكت قوم عاد: تدمر كل شيء بأمر ربها. فهل دمرت السماء والأرض؟ أم أنها دمرت ما أراد الله فقط؟ إن الاستغراق في الآيتين يشمل ما أراد الله فقط. صدق الله العظيم. يا رب، أنزل على عبدك أحمد السكينة، واجري على لسانه الصدق، وثبته على الحق. اللهم ارحمه ونجيه من أيدي الطغاة الظالمين يا رب العالمين. لا حول ولا أرجو الله أن يثبت الإمام في هذا الموقف العصيب. سبحان الله، لعل الإمام يمتحن في شهر رمضان ليزيد الله ثبات قلبه على الحق ويضاعف له الأجر في شهر القرآن. أرجو ذلك يا فوران. لقد أخبر أبي أحد الحراس بأن الإمام لم يذق الطعام منذ الأمس. حسبي الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما رأيك؟ إن الرجل قد ألجم جماعتك ولم يستطيعوا معه قولا. إنه والله يا مولاي ضال مضل وصاحب بدعة. هذه النعوت التي تطلقها كالطير في السماء لا قيمة لها عندي. أسكتوه بالحجة، ما من حجة إلا وردها عليكم.